صايوا قرا les vues طلعوا. مساء الخير عليكم، مساء الانوار حبابنا الزينين متتبعي صفحة سليمة بن محتوق وديامونتينا دريس وهران. وعاود رجعنا ليكم ب10 تشكيلات روعه. والله اللي فات دار boum، دار حاله ب les tenues تاع ديامونتينا اللي راهم نقدروا نقولوا باللي داين المرتبة الاولى في الجزائر. يعني نحييهم من هذا المنبر ونحييهم على هذه التصاميم الرائعة، ونذكروا باللي ديامونتينا دريس منتوج جزائري 100%. ونبدو بأول موديل من ديامونتينا دريس وهران، المتواجد بوهران، بولفار مطا، بلاصة تاع الدرب، en face l'école عبان رمضان. المحل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولايه. ونذكروا بلي هذا الموديل تلقوه في الفروع الاربعه: فرع وهران، فرع الجزائر العاصمة في بازار طيبه، الطابق الارضي en face la poste تاع la montagne، فرع الجلفه، جلفه الجديده، مقابل مسجد الرحمن، وفرع تيليمسان باب جيه تحت la maison كوندور. سعر هذا الموديل؟ 720. هذا الموديل دار 720 الف، فيه les tailles من الى من M من M حتى ال double XL. شوف غادي نحط خطره دراعي راني معليش معليش. voilà. هذا اللي راه tendance هذا. هذا الموديل شباب بزاف وتشكيله جديده. يجي deux tons هادو. شوفوا les manches تاعهم شحال شابين، دايرين مزيج من الالوان، دايرين deux tons، deux couleurs différentes. نعاودو نذكرو بسعر هذا الموديل؟ 720. 720 الف، فيه les tailles من M حتى ال double XL. شوفوا الالوان اللي دخلت فيه بزاف شابه. هذا راه à la mode، les deux tons هذا، les deux couleurs. voilà، نذكروا بلي ديامونتينا دريس وهران يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولايه. مرحبا بكم كاملين. شوفوا موديل اخر نرجعوا لكم. ويخليكم البنات دعمونا بال partage وبارطاجوا هذا ال live على اوسع نطاق وشاركونا في كل الصفحات. شوفوا الموديل الثاني ونرجعوا لكم. ديروا فوتو هكذا معاني. طاقونا صحاباتكم الشيرات، بارطاجونا live وطاقونا صحاباتكم. طاقونا صحاباتكم شيرات. يقدر الصوت مسموع دوكا؟ خليونا لنا commentaire على الصوت اذا مسموع ولا لا. راه مسموع، voilà، ربي يخليك. الاخت normalement راه مسموع دوكا. voilà البنات، ونزيدو نشوفوا الموديل الثاني. هذا الموديل اللي دار ضجه كبيرة في ال live اللي فات وكان عليه طلب كبير. هاد la robe اللي راكم تشوفوا فيها مقسومة على زوج، هي deux tons، deux couleurs différentes مع بعض، mais les couleurs مزجينهم، يعني دي جي كيما نقولوا مزيج تاع الالوان، جاي شباب بزاف و marié. toujours من ديامونتينا دريس وهران، متواجد بوهران. بولفار معطى، بلاصيطه تاع الدرب، en face l'école عبان رمضان. محل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولايه. سعر هذا الموديل دار 780. 780 الف. voilà، فيه les tailles من M حتى ل double XL. voilà، شوفوا les couleurs، كيما ال pistache هذا كي راه marié مع ال mauve مع ال aubergine، فيه بزاف شباب. هذا ال rose مع ال gris. voilà، شوفوا même الحجره، دايرين الحجرة منا كروفيت ومنا في ال grenat. هذا الموديل بزاف شباب وبزاف راه داير، راه tendance وراه ضارب، داير ضجه كبيره. les tailles تاعو من M deux XL. لا، وسعر الموديل 780. فوتو. شوفوا موديل اخر ونرجعوا ليه. voilà، ودائما مع موديلات ديامونتينا دريس وهران. شوفوا هذا الموديل، بارطاجوا لنا ال live الله يحفظكم البنات، طاقوا لنا صحاباتكم. voilà، شوفوا هذا الموديل، les manchettes لي جا يجي مفتوح في الجانب من ديامونتينا دريس وهران، متواجد في وهران، بلاصة تاع الدرب، en face l'école عبان رمضان. المحل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية. هذا الموديل يلبس les tailles من M حتى ال double XL. سعر هذا الموديل دار 690. هذا الموديل دار 690 الف، وهذا الموديل متوفر في الفروع الاربعه: فرع وهران عبان، بلاصة تاع الدرب، en face l'école عبان رمضان، فرع الجلفة، الجلفة الجديدة مقابل مسجد الرحمن، فرع تيلمسان باب الجياد تحت la maison Condor، وفرع الجزائر العاصمة في بازار طيبة الطابق الأرضي en face la poste تاع la montagne. مرحبا بكم. نزيدو نشوفو موديل اخر ونرجعو لكم. Alors شوفوا البنات، هذا الموديل من اقوى موديلات تشكيله الصيف لهذه السنه، لسنه 2023، دائما من موديلات ديامونتينا. شوفوا هذا الموديل شحال شباب وشحال شابه فصالته. شوفوا les manches تاعها شحال شابين وخدمته بزاف شابه. جاي double cloche، فيه les tailles من الى فيه les tailles من L حتى ال double XL. سعر هذا الموديل دار 720 الف، وفيه des très belles couleurs، الوانه بزاف شابه. les manches تاوعه ب la mousseline. Les tailles تاعه من L حتى ال double XL. سعر هذا الموديل 720. 720 الف. توصيل 58 ولايه. فروع تاعنا كاين في تلمسان والجلفه و Alger، Alger باب جراح، بازار طيبه، en face la poste تاع la montagne. الجلفه، جلفه الجديده، مقابل مسجد الرحمن. تلمسان، باب الجياد، تحت la maison Condor. شوفوا les couleurs تاع هذا الموديل شحال شباب. Même les manches جايين خفاف، les manches تاع la mousseline. موسلين. جاي tissu تاعهم جاي خفيف. مرحبا بكم. السلعة هذه كل متوفرة جملة و détail. نزيدو نشوفو موديل اخر ونرجعو لكم. عادوا بارطاجيو لنا ال live تقطع. Voilà، شوفوا موديل جديد في التشكيله، تشكيله تاع ديامونتينا دريس. نذكروا باللي هاد الموديلات جزائرية الصنع. شوفوا شحال شباب هذا الموديل. Les manches تاعه bouffantes بال broderie ودايرين لهم فصص colorés. شوفوا ثاني les couleurs تاع الفصص assorties مع la robe، ها مارينها بال rose. موديل بزاف شباب، دائما من ديامونتينا دريس وهران. المحل متواجد بوهران في البلاصيطه تاع الدرب، en face l'école عبان رمضان. المحل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية، البيع بالجملة متوفر، بالتجزئه كذلك. مرحبا بكم جميعا. هذا الموديل تلقوه متوفر في الفروع الاربعة: فرع وهران، فرع الجزائر العاصمة بازار طيبة في الطابق الارضي en face la poste تاع la montagne، فرع الجلفه، جلفه الجديدة مقابل مسجد الرحمن، فرع تلمسان باب الجيه تحت la maison Condor. مرحبا بكم البنات كاملين. سعر هذا الموديل دار 780. هذا الموديل دار 780 الف. فيه les tailles من الى فيه من M 2 X، من M حتى ال double XL. شوفوا les couleurs اللي فيه روعه، الوان بزاف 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 شابه. خليكم تشوفوا الموديل عن قرب. Voilà، شوفوا les manches. زيدو نشوفوا موديل اخر ونرجع لكم. Voilà les filles، موديل اخر دائما مع موديلات ديامونتينا دريس وهران. Voilà، شوفوا هاد الموديل شحال شباب، les manches تاوعه، هاد les manches اللي كيما هكا راهم tendance، رشمه الموديل تحفة، كلشي ب strass. Voilà، سعر هذا الموديل 780. هذا الموديل دار 780 الف، متوفر في الفروع الاربعة: فرع وهران بلاصيطه تاع الدرب en face l'école عبان رمضان، فرع تلمسان باب الجيه تحت la maison كوندور، فرع الجلفه جلفه الجديدة مقابل مسجد الرحمن، وفرع الجزائر العاصمة بازار طيبة الطابق الارضي مقابل la poste la montagne. Voilà، شوفوا les couleurs اللي فيها بزاف شابه، والمقاسات تاعها من M حتى double XL. Voilà، شوفوا كيفاش مخدومة. وشوفوا les manches كيفاش. مرحبا بكم البنات. واو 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 واو، شوفوا البنات هذا الموديل شحال شباب. يجي معمر في les manches بالحجره تاع الكريستال وال perlage. شوفوا شحال شباب، بزاف شباب هذا الموديل. فيه تاني des très belles couleurs. سعر هذا الموديل هذا دار 820. 820,000. هذا الموديل دار 820,000. متوفر كذلك في الفروع الأربعة. الألوان اللي فيه كامل شابين. الفرع اللي رانا متواجدين فيه ديامونتينا دريس وهران، رانا في البلاصيطه تاع الدرب en face l'école عبان رمضان، عند ال terminus تاع البيس 37. voilà، وإلا جاو بالطرام وين يحبسوا منها arrêt؟ Place مقراني ويطلعوا troisième دور على droite ويدخلوا. طريب. voilà، شوفوا les couleurs كاع اللي فيه متحوفين. فيه les tailles من M حتى double XL. نذكروا باللي ديامونتينا يبيع لكم بالجملة وبال détail. مرحبا بكم. voilà les filles، موديل اخر ودائما مع موديلات ديامونتينا دريس وهران. شوفوا هذا الموديل شحال شباب، شوفوا ال détail تاع ال manche تاعه. voilà la couleur بزاف شابه تاع la robe. alors سعر هذا الموديل 550,000. voilà فيه les tailles من الى من M حتى ال double XL. السعر 550,000 ومتوفر في الفروع الأربعة، وكذلك يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية ويبيع لكم جملة و détail. مرحبا بكم كاملين البنات، خلونا رايكم في تعليق على هذه التشكيلة، تشكيلة هذا الأسبوع. يعني اللي معروف على ديامونتينا انهم كل اسبوع كاين تصاميم جديدة. فوتو موديل اخر. ال live. هذا normalement نبدو به ال live يا جماعه. شوفوا واش كان مخبي في وسط التشكيله، une très jolie robe بزاف شابه. هذا الموديل كان سبق وخرج منه la robe droite جاية نيشان، خرج منهم ال tissu تاع bisou bisou، وهذا المرة داروا لكم double cloche في هذا style بزاف شباب. voilà روعه. خرج منه ثاني القفطان تاع القطيفه، يعني هذا الموديل يعني ناجح 100%، 100%. هذا الموديل نجح وزاد نجح في ال double cloche كما راكم تشوفوا فيه بزاف شباب. ما والو ما يكراش هذا الموديل. سعر هذا الموديل 780 الف، بزاف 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 شباب. شوفوا les couleurs اللي فيها روعه، مازالوا في des couleurs. voilà فيه des très belles couleurs. او واو، هذا الموديل يعني هذه la nouvelle collection، هذا تصميم جديد روعه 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 البنات. هذا الموديل بزاف شباب. voilà الالوان تحفة فيه، راكم تشوفوا فيه ملبوس كيفاش يجي. فيه les tailles من M حتى double XL، جاي double cloche. شوفوا الرشمه اللي فيه في les manches بزاف شابه. من ديامونتينا دريس وهران، متواجد بوهران بلاصة تاع الدرب en face l'école عبان رمضان. المحل يقدم لكم خدمة توصيل في 58 ولاية ويبيع لكم جملة و détail. وكذلك هذا الموديل تلقوه متوفر في الفروع الاربعة. مرحبا بكم، فرع وهران، فرع تلمسان، فرع الجلفه، وفرع الجزائر العاصمة. تقبل الله صلاة الجميع. ونختموا مع واحد من اجمل الموديلات، يعني هذا جاي تقريبا كيما الموديل اللي فات قبله، mais هذا جاي في la coupe droite، جاي droite، ما جايش double cloche كيما الموديل اللي قبله. voilà، شوفوا les manches تاعه كيفاش يجوا. هذا الموديل متوفر les tailles من الى من M 2 XL. من M حتى ال double XL. سعر هذا الموديل 750. 750 الف. ثاني فيه des très belles couleurs، دائما من عند ديامونتينا دريس وهران، المحل المتواجد ب بلاصة تاع الدرب en face l'école عبان رمضان، عند ال terminus تاع البوس 37. voilà، الوانه تاني بزاف شابه، ومتوفر في الفروع الاربعه: فرع الجزائر العاصمه، بازار طيبه، الطابق الارضي مقابل la poste تاع la montagne، فرع الجلفه، الجلفه الجديده، مقابل مسجد الرحمن، وفرع تلمسان، باب جياد، تحت la maison كوندور. ونشوفوا لون اخر. voilà، في des très belles couleurs، même الخدمة تاعه بزاف شابه. voilà، ذكروا باللي محل ديامونتينا يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية ويبيع لكم جملة او détail. مرحبا بكم جميعا. وصلنا لنهاية ال live، ان شاء الله يكون عجبتكم التشكيلة الجديدة تاع ديامونتينا. وصلنا لنهاية ال live، نقول لكم شكرا لكم، شكرا للتتبع، شكرا لل partage. نلتقي ان شاء الله بحول الله في live اخر بعد قليل، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.